ألف ألف مبارك العروسين. أنا عارف إنه كل شاب وشاب بيحلم بهذا اليوم، بس اليوم كلامنا مع أخواتنا الكريمات. خلينا نكون صريحين، في واحدة منكم أخواتي الكريمات ما بتتمنى الزوج الرائع واللي مواصفاته تقريبا شبه مجمع عليها، وعلى سبيل المثال از اكزامبل يعني طيب، رائع، خلوق، ما بيصيح بالوجه، ما بمد ايده، ما بيضرب، وفوق كل هذا رومانسي وجنتل والى اخر هاي المواصفات، واللي باي ذا واي مش مستحيله ولا غريبه انك تطلبيها وتحرصي على وجودها. لكن المشكله واللي كثير من اخواتنا ما بينتبهوا لها ابدا، انه هذا الزوج له ثمن. يعني بالعربي you have to pay the tax، بدك تدفع ضريبه. في ناس رح يقولوا لي يا دكتور شو جاب الضريبه للزواج؟ الموضوع ببساطه متعلق بشيء بسموه الفهمانيم، قوانين الله وسننه في هذه الدنيا. عشان ابسط الموضوع خليني اعطيكم مثال بسيط. الجوعان مشان يشبع ايش لازمه؟ لازمه اكل. طيب مشان يشتري اكل ايش لازمه؟ لازمه فلوس. طيب إذا اشتغل وجاب فلوس بيقدر يشتري ويحضر أحلى طبخة، مش هيك؟ هذا في حال الرغبة على حصول فقط على وجبة لذيذة. يا سلام، خشيتوا معي على الخط. يعني مشان طبخة نلتزم بكل هاي القواعد وكل هاي القوانين والبديهيات. طيب ما خطر على بالكم أنه الحصول على زوج بمواصفات مثل المذكورة أعلاه تخضع لنفس القوانين؟ يعني بالمشرمحي لابد من قواعد وقوانين للحصول على هذه النوعية وبهذه المواصفات من الأزواج، يعني full options. والقواعد هي: لا تعرضي نفسك رخيصة في الأسواق والمولات والشوارع، لا تتواجدي في أماكن الشبهات والمحرمات، لا تتزيني بزينة ما بتحل إلا لزوج المستقبل، لا تدخلي في عالم الصداقة المحرمة، لا تدخلي أحدا على قلبك إلا عبر بوابة الحلال. بمثل هاي القواعد بتكوني إن شاء الله أخذتي فيزا للدخول على عالم الاستحقاق، للحصول على أروع زوج وأحن زوج وأشجع زوج وأخلص زوج. وباي ذا واي هذا الصنف من الشباب ما بيذهب لكل الأماكن المذكورة آنفا، ولا بيبحث فيها عن مواصفات حبيبة المستقبل اللي بتستحق قلبه وإخلاصه وصدقه ورجولته. والعاقلة بتنتظره في بيت أبوها معززة مكرمة، ما بتقضيها مع صاحبها 4 سنوات في الجامعة تحت الشجر. لذلك يا أخواتي، إذا كنتوا لحد الآن ما دعيتوا علي بترجاكوا أنكم تحسبوها صح وتدعوا لي.